واحد عندنا شي. هذيك اخا يوسف. كما كتشوف يوسف، هذا يوسف هذا ال boss. قدرنا بسبابه اننا ندخلوا مليون دولار. هو واحد الحل. بحالي بحالكم، ما عرفتش كيفاش تلقيت راسي داخل في business جديد، وهذا الشيء علاش درت هاد la chaîne باش نلوحكم معايا في هاد l'expérience ديال les business، العالم، الروينه، الضحك والنشاط. خلينا مع يوسف. اييه. اي واحد ديال خاصو. هذا هو يوسف، يوسف بلوز، web stack developer ومعنا في ال team. وهذا اللي غادي تشوفوا دابا هو ابراهيم، ابراهيم مبروك، CEO co-founder ديال دريميكس. ويوسف راه خصو يبقى يوسف. علاش راه باقي شوف السمار، شوف الريش كيف داير، راه الشعر اخي. تقولوا لي راه اللي ما مصحح صح. الحنفي. وهذا الحنفي، system developer. وهنا يوسف كنسى تليفونه عنده. لا، ناضي ناضي. انت مش انت وانت مش. ايوا. جبتيش؟ لا، جبتي مع الدريات. ايوا شنو؟ ولا يدير فيك ديك الشوفه ديالو تلقى صوت. باش كدير انت دابا؟ كرسم موحه ولا مهدي، هذا ما عرفتش كتسمى، ياك هو هذاك؟ هذا المهدي. هما المهدي ديالي، اش درت لك انا؟ او مهدي ولا كيبكي الصح. لهذا الا كنتي من intéressé ب les arts، ب les design، هادي راه ما كيهموش. donc باش نشرح لكم هنا شنو وقع، جينا مع ال team باش نصوروا فيديو لدريميكس، الشركة اللي قلت لكم بلي ابراهيم co-founder فيها. وهادو لقطات من الفيديو اللي غادي تلقاوهم مليوح في الانستغرام. عاود قيسني ولا يشارك شكون هذا في 2025 ويدخل مع السي مهدي ويقول لنا العقلية خصها تبدل. كما كتشوفوا ردينا ليه ال biceps. ياه، قبل نهار ما يبدا معنا. داكشي علاش خاصك تخدم مع دريم اكس، لان دريم اكس مش انت وانت ماشي مع دريم اكس. غنديرو معاه شراكة اليوم، شراكة ديالاش؟ التبادل الثقافي في الوعي الاجتماعي، لان المشكل ديال التلوث مشكل عويص. تكنولوجيا مخطط 2030. ولا للمخدرات، لا للمخدرات. سمعتي يوسف؟ سمعتي؟ اش درت لك انا؟ انا ما لقاوش سميتو. كنا direct. كان يوسف حالف ما يدخلنا الحبس. باغي يدخلنا، ماشي حالف ما يدخلنا. ضروري. باغي يضحي بحنا. مشيو قصيو like bro، والله الا الشوع راه من الصباح ما كلينا تلعب والو، like شعري كي تيبان. كنتسناو دابا الدراري مشاو يجيبو لنا ما ناكلو، ما عرفتش حتى فين هما. هما الدراري راجعين. حنا راجعين وزيمين دفوع. ياك. And this is how you solve the الماكلة and under the under the طابلة. انت ضرب لي. شوفوا هو دريميكس. انت راك راه برا. واه على view. واش تقريبا ولا مش تقريبا؟ vlog وسط vlog، انت vlog وسط vlog وسط vlog. ندير واحد الدقيقة فيها واحد الخطاب خفيف. من بعد ما اول مرة كنا لقينا يوسف في الزنقة من والله من ذاك النهار فاش قررنا اننا غادي ندير غنديروا شي حفلة، وحنا متشوقين اننا غنقادوا الحفلة. درنا الحفلة لخي يوسف. thank you خويا يوسف. وهكا كتكون تسالت الحفلة ديالنا. دارت. يا. كيقول لك الا شبعت الكرش. تقول للرأس غني، فلهذا انا جاي نقول لكم واحد المعزوفه. شبعتي الكرش تغني. يا ليل يا عيني يا صافي سالت. كنعرفش نغني. كيبان بحال ما لابس والو. شكون؟ لا، الغالي ديما كيبان بحال لابس. راه غادي، راه مورا الطاكسي. راه ما كيبانش اصلا. لا لا، لابس لابس. انا واحد خونا جاي تما حدا. آه. نعم. وعرفتي على القطا خي حنف. شوف ديما، شوف الجانب الملآن. هات دابا بحال دابا هادي، ماشي، ركز معايا هنا. هذا ليكم درس ليكم في حياتكم. دابا هادي الا كنتي ايجابي غتشوف هاد الجهة شوية اللي باقي هنايا فيها، ولكن الا كنتي سلبي ديما غتبقى مركز على الجهة اللي خاويه. داكشي علاش ديما شوف الجانب الملء، ما عرفتش كيفاش نقولها، ولكن ديما شوف شوف الجانب. كلشي وصافي. ديما شوف في الجانب الملء. لا، ماشي. ياك؟ هو داك الشيء اللي قلتي انت. شوف ديما، شوفوا الجانب العامر في الكاس. الكاس كيكون نصو خاوي نصو عامر، شوف النص العامر، ما تشوفش النص الخاوي، عمرك ما تبقى سلبي ولا ايجابي. وهو كبير بحال هكا، شوف كي داير، كي منور، كي داير. لا، منور منور. منور. Donc باش نحطكم في الصوره، انا مهدي ودرت هاد la chaîne باش نخليكم تعيشوا معنا هاد l'expérience ديال انك تكون entrepreneur. كل نهار حاجة جديده، كل نهار expérience جديده، كل نهار ناس جداد، كل نهار activité جديده، ماشي ديما الخدمة وال risque وهذا الشيء كامل. غنخليكم تعيشوا معايا les activités اللي كنظم، غنخليكم توقفوا قدام الجمهور كما انا كنوقف قدامهم، غنخليكم حتى نتوما تحضروا مع الناس اللي كنتلاقى معاهم. وعلاش لا حتى نتوما تاخذوا معايا expérience؟ وتا انا غادي نحقق واحد من بين الاحلام ديالي ملي كنت صغير، هو انني غادي نكون في يوتيوب. Donc خليكم معنا في هاد l'expérience ونشوفوا في فيديو الجاي. حيد.